إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله. إخواني المتتبعين، قناة إيموبيل للتزيف على العرض الجديد من النواحي ديال مدينة حد السوالم ديال فيرما، كتوفر من 2 هكتارات و429 متر. هذا هو الكوري. المساحة ديالو تبارك الله متسعة. الأرض فلاحية، فيها 2 كوارة، كاين هذا اللي صورنا لكم وكاين كوري اخر فيه شي 600 متر. اللهم بارك. قرب من مدينة حد السوالم، titre foncier. الأرض فلاحية تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا، مزروعة بالزرع. اللهم بارك. السلام عليكم ورحمة الله.